Bonjour chers étudiants, فيديو جديد على واحد الكونسيبت جديد à savoir la fraude fiscale. فملي كتشوفوا la fraude fiscale اشنو كنقصدو حنا بهاد la fraude fiscale. Tout simplement et comme définition, la fraude fiscale est واحد le détournement illégal d'un système fiscal afin de ne pas contribuer aux contributions publiques. يعني en bref وبالدارجة فاش كتسمعوا la fraude fiscale كتفهموا منها الغش الضريبي، يعني شركات اللي كيغشوا في الحساب ديال الضريبه باش ما يخلصوش زعما لامبو كيف ما كان خصو يكون. عوض مثلا ما يخلصوا اون سوم ديال 10000 درهم كيغشوا مثلا باش تجيهم غير شي 5000 4000 شي حاجات بحال هكاك. فانتوما كيف ما عارفين يعني الشركه كتخدم من لو 11 حتى لو 31 12 ان. هذا هو ان اكزرسيس كونطابل. في ليكزرسيس كونطابل الشركه كديكاجي واحد لو ريزولطا كيقدر يكون سوا بوزيتيف à savoir un bénéfice soit négatif à savoir une perte. الريزولطا بيان سور كيفاش كيتحسب، وهذه حاجه خاص تكونوا عارفين كو ديما الريزولطا هو لي برودوي ديال لونتربريز موان لي شارج ديال لونتربريز. داكشي علاش ملي كتخدم لونتربريز وكدير ان كان في الاخر كتجي ليطا كتقول ليها راه كنت سالك واحد الضريبه، كنت سالك واحد لامبو سور لي سوسيتي. يعني هو لامبو سور لي سوسيتي هو واحد الضريبه اللي كتخلصها لونتربريز على الارباح ديالها. سيبوزون كو مثلا لونتربريز دارت واحد الربح ديال 100000 درهم، واحد لا سوم من ديك 100000 درهم كتمشي لا كاس ديال ليطا. يعني في لو 31 12 ان لونتربريز ملي حسبات لو ريزولطا قلنا دارت ان بينيفيس، يعني غادي تخلص لياس هاد الضريبه هادي خصها تعطيها ليطا. داكور، دابا باش تفهموا مزيان هاد البروسيسوس ديال الفرود فيسكال اللي كيف ما قلنا يعني الريزولطا ديال لونتربريز كيكون محسوب من لي برودوي موان شارج. باش تفهموا مزيان شنو بغيت نوصل لكم خصكم تفهموا مزيان هاد لي سيتوياسيون اللي غادي نحط لكم هنايا. اول حاجه يعني خاصك تكون عارف التاثير ديال الريزولطا على لامبو سور لي سوسيتي. الا طلع لينا لي ريزولطا ياك فاوتوماتيكمون كيطلع لينا لامبو سور لي سوسيتي. يعني كل ما كان الريزولطا ديال لونتربريز كبير كل ما لامبو اللي غادي تخلص لونتربريز غادي يكون كبير، والعكس صحيح. يعني كل ما هبط لينا لو ريزولطا كل ما غادي يهبط لينا لياس. كل ما طلعوا لينا لي برودوي كيف ما قلنا الريزولطا اشنو هو الريزولطا؟ هو برودوي موان شارج. يعني كل ما طلعوا لنا لي برودوي اش يطلع الريزولطا؟ الريزولطا حتى هو غادي يطلع. ومني غادي يطلع الريزولطا قلنا كو يطلع معاه لياس. و كل ما طلعوا لنا لي شارج يعني لي شارج ديال لونتربريز ملي كيطلعوا لي هما هادو ملي كيطلعوا اش كيطلع الريزولطا؟ الريزولطا كيهبط. فباش تفهموا كيف ما قلنا الناس اللي كيلجؤوا لهذا الفرود فيسكال تيكون الهدف منهم هو ان الهدف من زعما داكشي اللي كيبغيو يديروا هو انهم ما يخلصوش الضريبه. يعني بشكل كلي مثلا الا كانت غادي تخرج ليه 150000 درهم تخرج ليه مثلا غير 70000 درهم. هادو زعما هادو هو المبتغى ديال الناس اللي كيغشوا. فهاد الشركات باش كيغشوا زعما من جوج ديال الجوانب. كاين يعني لا فرود فيسكال بار لي برودوي ديال لونتربريز وكاين فرود فيسكال بار لي شارج ديال لونتربريز. الا لونتربريز يعني بغات تهبط لو ريزولطا ديالها غادي تقدر سوا تاجي في لي برودوي سوا تاجي في لي شارج. الا كانت غادي تاجي في لي برودوي بحالاش بحال مثلا شركه كتبيع في النوار. اشنو هي شركه كتبيع في النوار؟ هي راها فعلا باعت وخدات الفلوس زعما ديال داكشي اللي باعت وتنفعات بهم مي كونطابلمون داكشي كاع ما باين. علاش؟ حيت داكشي كان في النوار بلا وثائق بلا حتى شي حاجه. والا كانت الشركه غادي تغش بار لي شارج يعني كاين بزاف ديال لي براتيك ومنهم سي كو كاينين شركات اللي كيشريو دي فاكتور. يعني كتكون واحد لا فاكتور بحال شرينا شي حاجه الوغ كو في لا رياليتي حنا ما شرينا حتى شي حاجه. بيان سور الدوله كدير زعما دي زيفور باش انها تحارب هاد لا فرود فيسكال بما انه يعني هادشي كيشكل بور ليطا ان مونك غانيي. يعني كل عام ليطا تيكون عندها ملايير الدراهم
كتضيع منهم، يعني ما كتاخدهمش نتيجة هاد الفرود فيسكال. داكشي علاش الدولة بيان سور كتحارب هاد لافرود فيسكال نوطامون باغ دي كونترول فيسكال وبزاف ديال الحاجات. سورتو دابا فاش كندويو يعني على لادمينستراسيون فيسكال ديال الدولة، فراها ولاو عندها زعما تقنيات معلوميات لي جداد اللي كيأكدوا ليها بلي بزاف ديال الناس ولا اللي كيوريوها شكون اللي كيغشوا في الضريبة ديالهم. جيسبر كو هاد الفيديو هذا يكون كان اوتيل وتكونوا فهمتوا مزيان لو تيرم ديال لا فرود فيسكال. وان شاء الله في الفيديو الماجي غادي نشوفوا ان اوتر كونسيبت اللي قريب بزاف ليه ولكن كاينه واحد لا ديفيرونس اللي هو ليفازيون فيسكال. اي بون كوراج شيرز ايكونوميست.